لي غير ابكي وانقهر، ابكي وانقهر. هذا اللي عم بحسن اعمله. يعني هون تدمرت انا، هنيك متدمرين ولادي وعيلتي. شو بدي اعمل؟ أكيد رح يجوا معي أولادي وجوزي، يعني ما رح يتركوهم أو يردوهم على لبنان، مستحيل. وعم بقول لك يعني شافوا جوزي والأولاد طالعوه، طلع لعندي على المركب جوزي وحطني بالمركب اللي سحبوني فيه وجاب الأولاد بدي يعطيني إياهم، قاموا ردوه، ما خلوه، ردوه هو والبنت. يعني هاي اللحظة ما بنساها. اللي اخذوا مرتي كانوا مخبرين قبل بوقت انه بدهم ياخذوا المرة وبدهم يردوا يسحبونا ويدخلونا. فاخذوا المرة، طلعت بدي اطلع ما خلوني، دفشني رجعني، بدي ناول البنت كرمال انه بلكي بتفوت معها على المشفى، كمان ما خلاني، عيط no no، رجع ردني. رجعت قعدت خلص، قلت هلا بيسحبونا.